السلام عليكم. كنا هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس 1 من السيري تاع لي زيكزيرسيس تاع الكور جينيراليتي سيغ لي فونكسيون، ونبداو على بركة الله. دونك عطاونا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار كامله بار هاديك بولينوم دو دوغري 3 اللي كنسميوها ترينوم. لا كيسيون الاولانيه هي دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. مزيان. دونك لا كورب تاع هاد لا فونكسيون هادي كيكون بارابول. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون خص يكون عندكم في العقل كيفاش كيكون طابلو دو فارياسيون. هاد لا فونكسيون كتغير لي فارياسيون في هذاك لو نومبر اللي هو موان بي سور 2 ا، اللي هي موان 3 اللي هي 3 على 2. مزيان. دونك غندير لنا الور غندوز للطابلو دو فارياسيون نيشان. مزيان. بالنسبه لهاد لا فونكسيون غادي تغير لي فارياسيون تاعها في 3 سور 2. مزيان. دونك كاينين جوج حالات، يا لا فونكسيون غتكون كرواسونت ديكرواسونت، ولا غتكون ديكرواسونت ستريكتومون كرواسونت. باش نعرفوا واش الكال الاولانيه بمعنى اخر واش لا كورب غيكون كونفكس ولا كونكاف، غنمشيو نشوفوا لو سين تاع هاد هذا ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا كورب غيكون شي حاجه بحال هكا، بمعنى اخر غتكون ستريكتومون ديكرواسونت ستريكتومون كرواسونت. مزيان. بالنسبه ليماج دونك هنا راه ستريكتومون ديكرواسونت، وهنا راه كنقصد بها هاد السهم هذا كنقصد به ستريكتومون كرواسونت. وبالنسبه ليماج تاع 3 سور 2 بمعنى اخر اف تاع 3 سور 2 حاولوا تحسبوها بوحدكم غادي تلقاوها راه هي موان 1 سور 4. مزيان. دونك جاوبت على لا كيسيون الاولانيه. في لا كيسيون الثانيه قالوا لنا سوا si f la courbe représentative de la fonction f dans un repère orthonormé OIG. Déterminer les points d'intersection de la courbe si f avec l'axe du repère, avec l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. فوقاش لا كورب تاع لا فونكسيون اف غادي يتقاطع لنا مع لاكس تاع لي زوردوني. تبعوا معايا مزيان اش غنقول. فوقاش لا كورب تاع لا فونكسيون اف غادي يتقاطع لنا مع لاكس تاع لي زوردوني. وردوا معايا البال، الا تقاطع غادي يتقاطع مره واحده، دونك ممكن يتقاطع ولا ما يتقاطعش. الا تقاطع غادي يتقاطع مره واحده. فوقاش الا كانت لا فونكسيون مديفيني في زيرو، الا كانت لا فونكسيون مديفينيه في زيرو دونك راه سي دو اف غادي يتقاطع مع لاكس تاع لي زوردوني في بوان وحده. ما كانتش مديفينيه في زيرو دونك لا كورب ما غاديش يتقاطع لنا مع لاكس تاع لي زوردوني. دونك اورنا في هذه الحاله راه عندنا لا فونكسيون اف راه مديفينيه في زيرو. بالنسبه ليماج تاع زيرو غادي تلقاوها هي 2. دونك الور دونك سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف غادي يتقاطع لنا انتر مع لاكس تاع لي زوردوني، غادي نوطيو او ايكغيك في شحال من بوان، في بوان وحده. دونك لانترسيكسيون هي واحد لونسومبل اللي فيها بوان وحده. ملي كنقول بوان خصني لابسيس وخصني لوردوني. بالنسبه لابسيس هو 0 اكس، وبالنسبه لوردوني هو ليماج تاع اللي هو ليماج اللي هي سمحوا لي اللي هي 2. دونك هذه هي البوان دانترسيكسيون مع لاكس تاع لي زوردوني او ايكغيك. مزيان. باش نلقى لي بوين دانترسيكسيون تاع لا كورب سي دو اف مع لاكس تاع لي زابسيس اش كندير؟ كنمشي ندير ريزوليسيون تاع ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0. سوا اكس ابارتي ديال الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف اللي هو ار، غنمشي نقلب على لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايكال 0 سي اي سولمون سي.
نعوض في دو اكس بداكشي اللي كتساوي اللي هي اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 ايكالا 0. ها هي ايكالا 0 سي سولمون سي. باش نلقى لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون ما كاينلاش نستعمل دلتا، راه باين واحد بالنسبه لهاد البولينوم هادي راه باين واحد الراسين اللي هو 1. دونك غندير اكس موان الراسين اللي هو 1. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس كاري هي اكس. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى بلس 2. لا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان 1 ونلقى بلس 2 اللي هي موان 2. بغيتي دير دلتا سير دير دلتا، في الاخر غادي تلقى اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا 2. هنا غنديرو حنا هادشي ايكالا 0 غتلقى اكس ايكالا 1 و هادشي ايكالا 0 غتلقى اكس ايكالا 2. كيفاش كندير هنا باش نلقى الفاكتوريزاسيون؟ كندير اكس موان الراسي اللي باليه اللي هو 1. واش كندير؟ كنشوف هادشي اللي غنحط هنا منين كنجيب هاد اكس هادي شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس كار. وبالنسبه لهاد لو نومبر اللي كنحط هنا كنشوف شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان 1 ونلقى هاد المونوم كونستونت اللي هو بلس 2 اللي هي في هاد الحاله موان 2. غندير هنا الور دونك هنا لو نومبر تاع لي سوليسيون هو كيعطيك لو نومبر تاع لي بوين دانترسيكسيون. دونك في هذه الحاله بويسكو لقيت جوج تاع لي سوليسيون دونك سي دو اف غادي يتقاطع مع لاكس تاع لي زابسيس في جوج تاع لي بوين. اشنو هما جوج تاع لي بوين؟ الوغ اشنو سي دو اف غادي يتقاطع لنا مع لاكس تاع لي زابسيس اللي هو او اكس في واحد لونسومبل اللي فيها جوج تاع لي بوين. ها البوين الاولانيه ها البوين الثانيه. غير كل بوين خصني لابسيس تاعو خصني لوردوني. بالنسبه لي زابسيس كتجيبهم هادو لهنا 1 2. وبالنسبه لي زوردوني راه كاع لي بوين اللي كاينين في لاكس او اكس لوردوني تاعهم هو 0. مزيان قالوا لنا في لا كيسيون بي تراسي لا كورب دو لا فونكسيون اف. هو هذا لا كورب. لا كورب تاع لا فونكسيون اف هو هذا اللي قدامكم هنا. مزيان نكملو. قالوا لنا ديتيرميني غرافيكمون ليماج تاع 0.4. باش نحدد ليماج تاع 0.4 غادي نرجع لهاد الطابلو دو فارياسيون ولا نقدر نستعمل لا كورب. غنستعمل معكم الطابلو دو فارياسيون وتقدر تستعمل نتا لا كورب. زيرو فين كاين هنا؟ بالنسبه للزيرو راه كاين هنا وبالنسبه للكاتخ راه كاين هنا. مزيان ملي اكس غيوصل لزيرو شنو هي ليماج تاع زيرو؟ ليماج تاع زيرو هي 2. دونك لا كورب غادي يبدا ينزل ملي اكس غيوصل لزيرو هذيك اف دو اكس غتوصل لجوج. مزيان. وبالنسبه ليماج تاع 4 نشوفها غرافيكمون هنايا ليماج تاع 4 غرافيكمون تمايا راه هي 6. دونك ملي اكس غيوصل ل 4 اف دو اكس غتوصل ل 6. دابا غنمشي نشوف لانترفال اللي عطاوني 0.4. مزيان لانترفال هو هذا من 0 حتى 4. دونك هنا ليماج تاع لانترفال اوتوماتيكمون غتعطينا انترفال ياك. اشنو كنحط هنايا؟ كنحط لا فالور ماكسيمال على داك لانترفال. دونك اشنو هي لا فالور ماكسيمال على هاد لانترفال 0.4؟ بالنسبه لي زيماج نزلوا من جوج حتى لموان زال سور 4 وطلعوا حتى ل 6. دونك لا فالور ماكسيمال 0.4 على هاد لانترفال لا فالور ماكسيمال تاع اف على لانترفال 0.4 هي 6. وبالنسبه لا فالور مينيمال هي موان 1 سور 4. دونك انا لقيت لي بور نتاع لانترفال بقى لي غير واش فيرمي ولا اوفير. بالنسبه لهاد 6 اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 6 هو 4. كي دايره 4 هنا فيرمي دونك حتى 6 خصها تكون فيرمي. بالنسبه اشنا هو ليليمون اللي غندير ليه ليماج وغنلقى موان 1 سور 4 هو 3 سور 2. 3 سور 2 واش كاينه في هاد لانترفال؟ واش 3 سور 2 ابارتي لهاد لانترفال؟ وي. دونك حتى ليماج تاعو خصها تكون ابارتي دونك خصني ندير فيرمي. وتقدر تشوف هادشي غرافيكمون. دونك من 0 حتى 4 لا فونكسيون لا كورب بدا من هنا
بدا من هنا غينزل حتى لهاد البوان هادي. دونك لا فالور مينيمال راه هي موان 1/4، وبالنسبه لا فالور ماكسيمال هي ليماج تاع 4 اللي هي 6. مزيان، نمشي معكم لا كيسيون 3. دونك بي راه فيه التراساج تاع لا كورب، وبالنسبه لسي راه هي هادي اللي درت معكم هنا. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون 3. بالنسبه لا كيسيون 3 قالوا لنا اون كونسيدير لا فونكسيون جي ديفيني سور ار بار. مزيان، دونك سوا اكس ابارتيان لار اون. تبعوا معايا مزيان فهادشي اللي غندير معكم هنا. عافاكم، عندنا لا فونكسيون جي هي واحد لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس شنو لا فالور ابسولو تاع اكس كاري موان 3 اكس بلس 2. هذيك اكس كاري موان 3 اكس بلس 2 راه هي اف دو اكس. مزيان، لا فالور ابسولو تاع شي حاجه فيها جوج تاع لي كا. الا كانت ديك الحاجه بوزيتيف، اذا الا كانت اف دو اكس بوزيتيف، جي دو اكس غتكون كتساوي هي اف دو اكس، حيت لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي النيت. و الا كانت اف دو اكس اي نيجاتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس غتعطينا هي موان اف دو اكس. مزيان، دوكا اش كتلاحظوا معايا هنا؟ الا كانت اف دو اكس بوزيتيف راه جي دو اكس هي اف دو اكس نيت. مفهومه هادي ياك؟ الا كانت اف دو اكس بوزيتيف جي دو اكس راه هي اف دو اكس نيت، وملي كتكون اف دو اكس نيجاتيف دونك شنو هي جي دو اكس راه هي موان اف دو اكس. يلا مزيان، دونك الا كانت اف دو اكس بوزيتيف لا كورب تاع لا فونكسيون جي راه هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف نيت. مزيان، ولكن ملي كتكون اف دو اكس نيجاتيف اشنا هو لا كورب تاع جي؟ هو لا كورب ماشي تاع اف، موان اف. مزيان، اش كتعني هاد اف دو اكس بوزيتيف غرافيكمون؟ هاد اف دو اكس بوزيتيف غرافيكمون شنو كتعني غرافيكمون؟ زعما لا كورب تاعها راه غادي يكون فوق لاكس تاع لي زابسيس. واش كتعني نيجاتيف؟ كتعني بان لا كورب غادي يكون تحت لاكس تاع لي زابسيس. دونك غادي نمشيو لا كورب تاع لا فونكسيون اف. كيفاش غادي نلقى لا كورب تاع لا فونكسيون جي؟ هادوك البلايص فين عندي لا كورب فوق لاكس تاع لي زابسيس غادي نعاودو بلون اخر، وغنسمي هذاك هو لا كورب تاع لا فونكسيون جي. والبلاصه فين عندي لا كورب تاع لا فونكسيون اف تحت لاكس لي زابسيس، اشنو غندير باش نلقى الكماله تاع لا كورب تاع لا فونكسيون جي؟ غادي نمشي لدوك لي فالور، غنمشي لديك البارتي وغادي ندير ليها السيمتري بارابور لاكس تاع لي زابسيس، وغادي نلقى هادشي. دونك كان عندي لا كورب تاع لا فونكسيون اف، غنمشي للبلاصه فين سي دو اف فوق لاكس تاع لي زابسيس غادي نعاودو بشي لون اخر، والبلاصه فين عندي سي دو اف تحت لاكس تاع لي زابسيس غادي ندير ليه السيمتري بالنسبه لاكس تاع لي زابسيس، وغادي نلقى هادشي. دونك داك لا كورب اللي بالاحمر راه هو السي دو اف، وهذاك اللي بالزرق هذاك هو لا كورب تاع لا فونكسيون جي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. قالوا لنا تمايا دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون جي. لا فونكسيون جي راه مديفيني على ار كامله. مزيان، غنمشي لا كورب تاع لا فونكسيون جي اللي هو هذا. شوفوا معايا البال شنو وقع لا فونكسيون. شوفوا دابا بالنسبه لاكس تاع لي زابسيس،
لا فونكسيون ديكرواسونت حتى ل 1 ومن 1 حتى لهنا. باش يبان لكم هذا بالضبط غندوز معكم هاد لاكورب راني درت زوميت واحد شويه. دونك لا فونكسيون جي راه ديكرواسونت حتى ل 1. دابا تبعوا معايا بالنسبه لاكس تاع لي زابسيس في موال لانفيني 1 لا فونكسيون كي دايره راه ديكرواسونت من 1 حتى لديك 1 دومي. هذيك 1 دومي راه هي 3 سور 2 كي دايره لا فونكسيون كرواسونت. من 1 دومي حتى ل 2 ديكرواسونت ومن 2 حتى ل بلس لانفيني راه ستريكتومون كرواسونت. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون اف داير شي حاجه بحال او دير الطابلو دو فارياسيون غيكون شي حاجه بحال هكا. بالنسبه ليماج تاع 1 هي 0، بالنسبه ليماج تاع 2 هي 0، وبالنسبه ليماج تاع 3 سور 2 غادي نمشي لديك لا فالور اللي درنا قبيله. حيت شنو كدير جي بالنسبه ل 3 سور 2 غنمشي لهادي وغندير ليها لا فالور ابسولي. حيت شنو كدير لا فونكسيون جي كدير لا فالور ابسولي لا فونكسيون اف. دونك ديك ليماج تاع 3 سور 2 بار لا فونكسيون اف هي موان 4 هي موان 1 سور 4. ولكن بالنسبه لا فونكسيون جي خصنا نديرو ليها لا فالور ابسولي غتعطينا 1 سور 4. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون جي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا كيسيون سي. قالوا لنا ديتيرميني سولون لي فالور دو بارامتر ام. ملي كيقولوا لنا بارامتر زعما داك الام راهي تان بارامتر غيال ام ابارتيان لار. قالوا لنا ديتيرميني لو نومبر دو سوليسيون تاع ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون؟ هي لا فالور ابسولي تاع اكس كاري موان 3 اكس بلس 2. لا فالور ابسولي هذيك راه هي جي دو اكس ايكال ام. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك بغينا نحددو لو نومبر دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي سولون لي فالور تاع هذاك الغيال ام ولا تاع البارامتر ام. مزيان. وما تنساوش بان جي راه هي لا فالور ابسولي تاع اف دو اكس. اول ملاحظه خصكم تلاحظوها هو بان جي ما تنساوش بان جي راه هي لا فالور ابسولي. معنى اخر ديك جي راها ديما بوزيتيف. مزيان. دونك اول حاجه الا كان ام ستريكتومون نيجاتيف، الا كان ام ستريكتومون نيجاتيف alors le nombre de solutions شنو هو زيرو. حيت الا كان ام ستريكتومون نيجاتيف هادو ما عمرو ما يتساواو. دونك ما غنلقاوش شي اكس اللي كيفيريفي لنا هاد. مزيان. وباش يبان لك هادشي غرافيكمون انا خديت لكم واحد الفالور هنا مشيت رسمت. دونك هنايا باش تلقى هادشي غرافيكمون بالنسبه لا كورب تاع لا فونكسيون جي راه هو هذا هو داك اللي بالزرق. وشنو غتزيد ترسم؟ غتمشي ترسم y كتساوي ام. y كتساوي ام. انا عطيتكم بزاف تاع الحالات هنا. انا خديت تما واحد لا فالور نيجاتيف y كتساوي هاد لو نومبر هذا. واش كاين لانترسيكسيون مع سي دو جي؟ لا. من اخر لو نومبر دو سوليسيون هو زيرو. مزيان. لاحظوا معايا الا كان ام هو زيرو دونك لو نومبر دو سوليسيون اي. الا كان ام ايكال زيرو معنى اخر غنمشي نكونستروي لا دروات ديكواسيون y ايكال زيرو اللي هي لاكس تاع لي زابسيس. لاكس تاع لي زابسيس شحال من مره كيتقاطع لنا مع لا كورب تاع لا فونكسيون جي في جوج تاع لي بوين. كاينه هاد البوين سمحوا لي كاينه هاد البوين وكاينه هاد. كاينين جوج تاع لي بوين. هنا كنقلبوا على لانكوني هنا المجهول هنا هو اكس. دونك غتمشي لدوك لي بوين دانترسيكسيون. الا بغيتي هادشي فوقاش غدير هادشي الا بغيتي لي سوليسيون غتمشي لدوك لي بوين تاع الانترسيكسيون بحال دابا هنا عندي جوج تاع لي بوين غتمشي تقلب على لابسيس تاعهم هادوك هما لي سوليسيون. دونك شحال عندي واخا بالنسبه لاكس الا خديت y ولا ام هي زيرو غادي نكونستروي y ايكال زيرو اللي هو لاكس تاع لي زابسيس. غادي نلقى كاينه هاد البوين
وكاينه هاد البوان. سمحوا لي، كاينه هاد البوان. دونك باينه لو نومبر دو سوليسيون غيكونوا دو اللي هما بالضبط 1 و 2. حنايا في لا كيسيون راه ما قالوش لنا حدد لي سوليسيون، لا قالوا لنا غير لو نومبر دو سوليسيون. دونك غيكونوا جوج تاع لي سوليسيون. مزيان، لاحظوا معايا سي الا كان ام سيبيريور ستريكتومون من زيرو و انفيريور ستريكتومون من لي ماشا 3 سور 2 اللي هي 1 سور 4، الور معنى اخر انا عطيتكم واحد الكا هنايا، هو هذا لا دروات، هذا ماشي هذا اللي الفوق، لا هذا. شحال عندي من بوان؟ دونك خديت تمايا ام في هذه الحاله بين زيرو، وردوا البال هنا ستريكت وهنا ستريكت، حيت الا كان ايكغيك الا كان ام ايكالا زيرو هذيك بوحده، والا كان ام ايكالا 1 سور 4 هذيك غنديرها بوحده. دابا الا كان ستريكتومون انا عطيتكم واحد الكا هنا باش يبان لكم، كونسترويت لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكالا ام و ام كومبري ستريكتومون انتر 0 و 1 سور 4. دونك بالنسبه للبوان دانترسيكسيون كاينه هاد البوان، سمحوا لي عافاكم، كاينه هاد البوان، كاينه هاد البوان وكاينه هاد البوان. معنى اخر شحال من سوليسيون غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا 4. مزيان، دابا غنمشي ندير 1 سور 4 بوحده، سي ام ايتيغال 1 سور 4. هانا كونسترويت داك لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكالا ام اللي هي 1 سور 4 اللي هو هذا، هو هذا اللي الفوق. دونك شحال من بوان دانترسيكسيون كاينه؟ ها وحده، سمحوا لي عافاكم، ها وحده، ها جات، ها 3. الا بغيتي لي سوليسيون غتمشي لدوك لي بوان وحاول تقلب على لابسيس تاعهم. هنايا في لا كيسيون ما قالوش لي سوليسيون، قالوا لي غير لو نومبر دو سوليسيون اي 3، حيت كاينين 3 تاع لي بوان دانترسيكسيون. و سي الا كان ام سيبيريور ستريكتومون من 1 سور 4. انا عطيتكم واحد الكا، خديت ام هي 1، راه انا كونسترويت هنا واحد الدروات متقطع. شحال من بوان دانترسيكسيون غيكونوا؟ غادي يكونوا جوج. من اخر غيكونوا جوج تاع لي سوليسيون. بغيتي لي سوليسيون سير دوك لي بوان وحاول تقلب على لابسيس تاعهم. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.